البسطويسي نائب رئيس محكمة النقد والمرشح المحتمل لرئاسة الجمهورية أعلن رسميا عن ترشحه لانتخابات رئاسة الجمهورية، موضحا أنه سيتقدم باستقالته من القضاء خلال أيام استعدادا لتقديم ملف الترشيح للرئاسة. البسطويسي أعلن في انسحابه من الترشح لانتخابات الرئاسة بعد أحداث بعد أحداث شارع محمد محمود، وكنا في مصر تقرر أجرينا حوار مطول معاه في الكويت اتكلم فيه عن ترشحه للانتخابات الرئاسية. احنا معانا دلوقتي المستشار هشام البسطويسي المرشح المحتمل لانتخابات الرئاسة. مساء الخير يا سيادة المستشار. مساء النور يا استاذ محمود، اهلا ازي وسهلا. حضرتك؟ اهلا بيك. خلاص حضرتك بقيت رسمي بقى المرشح المحتمل لانتخابات الرئاسة، رسمي عدت تاني الى الساحة السياسية والانتخابية ان شاء الله. يعني ايه اللي غير قرارك بالعودة مرة اخرى؟ والله يعني ده قرار مش بقاش قراري لوحدي، يعني ده قرار بيبقى بالمشاركه مع مجموعه الشباب اللي معايا في الحمله، وبعد ما بيستطلعوا الاراء وبيكونوا فكره عن اتجاهات الراي العام، وبعدين بنقعد نتداول وبناخد قرار. خدنا القرار بالاغلبيه، وقررت ان انا استكمل مشوار الترشح بناء على القرار اللي اقروه جميعا. طيب حضرتك هترجع امتى يا سيادة المستشار؟ وهل يعني استقالتك من القضاء دي بتبقى استقالة نهائية ولا؟ يعني انا طبعا قانون انتخابات الرئاسه للاسف ما فيهوش نص يعالج مساله ترشح شخص بيشغل وظيفه. يبدو انه كان مفترض ان كل المرشحين لازم يكونوا فوق ال70 وتقاعدوا خلاص. فالمفروض ان قانون انتخابات الرئاسه يتدارك المساله دي، زي ما قانون انتخابات مجلس الشعب بينص على ان لما بيكون شخص بيشغل وظيفه وبيتقدم للترشح بيحصل على معاشه وبيقعد 5 سنين في الدورة البرلمانية، وبعدها بيعود إلى عمله مرة أخرى. وإذا لم يوفق في الانتخابات يستطيع أيضا أن يعود إلى عمله. للأسف ما فيش نص مماثل في قانون انتخابات الرئاسة، ويا ريت البرلمان يتدارك هذا النقص ويبقى في نص يعالج الحالة دي، حالة شخص بيشغل وظيفة وهيرشح نفسه لانتخابات الرئاسة. حضرتك راجع من الكويت امتى يا سيادة المستشار؟ أنا هرجع إن شاء الله يوم 2/3، وهتقدم باستقالتي مع فتح باب الترشح عشان يعني حتى يبقى بطريق القياس يحق لي العودة إلى القضاء إذا لم أوفق في الانتخابات. طيب سيادة المستشار، حضرتك هل هتعتمد على تزكية 30 نائب ولا 300,000 مواطن؟ لا دي أسرار بقى، مش هقول لك دلوقتي. مش أسرار، ما الناس كلها تعرفها. أما حد هيبقى تعرفها لما تحصل الناس تعرفها. طيب قول لي، هل أنت هتحاول تتفاوض مع الأحزاب أن تكون مرشح أحد الأحزاب أم ستستمر مستقلة؟ ما هو ده نفس السؤال، مش هقدر أعلق على السؤال ده ولا أجاوب عليه دلوقتي. طيب إيه رأيك في موضوع المرشح التوافقي؟ ما فيش بأس إن مجموعة أحزاب تتوافق على مرشح. في كل النظم الديمقراطية ممكن مجموعة أحزاب تتوافق على مرشح، أو إذا كانت انتخابات برلمانية قائمة واحدة زي ما حصل في الانتخابات عندنا اللي فاتت. لكن العبرة بأن المرشح التوافقي اللي بيتكلموا عليه ده يكون معبر عن إرادة الناس، ما يبقوش بيمارسوا وصاية على الشعب، لأن الشعب هيرفض الوصاية. وأنا أعتقد أن الشارع المصري رفض الفكرة، يعني رفض فكرة الرئيس التوافقي. طيب حضرتك قلت على الدكتور نبيل العربي ان هو كان شغال مع الرئيس السابق مبارك، هل انت شايف البعض ممكن يقول لك ما ناس كتيره كانت شغاله في ظل هذا النظام؟ في فرق انك انت تشتغل في ظل هذا النظام وتكون مطيع ومتوافق مع النظام وبتسمع الكلام، ولا كنت بتشتغل مع النظام ومشاغب وبتقول لا وبتعترض على الفساد وعلى الاخطاء. انت شايف ان الدكتور نبيل العربي من الصنف الاول، من المجموعه الاول؟ ما سمعتوش قال لا ابدا. ما سمعتوش قال لا ابدا؟ ما اعرفش، يعني جايز يكون قال لا بس انا ما سمعتش، ما اعرفش. طيب نشكرك المستشار هشام البسطويسي المرشح المحتمل لرئاسه الجمهوريه ونائب رئيس محكمه النقد.